مساكم سعيد جميعا. عاملين ايه؟ جزء الاكشن والعوم في رحلتنا من الساعه 9 للساعه 11 ونشوف بقى معانا كام واحد قلبه جامد وكام واحد قلبه خصايه. معانا كام واحد قلبه جامد؟ يلا بينا. هنعمل ايه؟ تعالوا بقى نبدا نشوفهم هيعملوا ايه من مقدمه اليخت ونشوفهم هيرموا نفسهم ازاي بقى. يلا بينا يا اولاد، كل اللي قلبه جامد يجي لي هنا اهو. يلا هنا هوبا، المنقذ يستعد. في لدينا 2 زي ما انتوا احنا جايين لكم في السكه، في 2 قدام اهو. يبدا المنقذ يروح ينتشلهم من هذه الاعماق البعيده ويلبس الزعانف. خلينا نوثق مثل هذه الاحداث قبلما ناتي بالاكشن والعوم في بحر مطروح. يا ولا ايه الحلاوه دي يا ولا؟ انت مش قلت نازل؟ لا انا ليه كده؟ يلا يا اولاد اللي هناك يلا. وصل. يلا بينا يلا بينا يلا بينا. عدوني. لا ينط من قدام. يلا بينا. لا ينط من قدام. يلا بينا. لا ينط من قدام. يلا بينا. يلا بينا. لا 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 مفيش الكلام ده خالص. لا لا لا. ها جاهز؟ يلا بينا. ها المجموعه الباقيه فين؟ جاهزين؟ يلا بينا. استاذنكم يا جماعه المجموعه اللي قدام نغير بوزيشن التصوير، نديله بس 8 دقايق في المنطقه دي. بصوا يا جماعه بنيجي نعدي من هنا ونرمي نفسنا وانا بقف اصوركم من هنا. يلا ها عدي بسرعه. يلا عدي. ها 1 لا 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 قول لي بس الاول نفسك في حاجه قبل ما تعوم؟ تعوم. تفاءلوا خيرا يا ولد. يلا 1 2 3. اني اغرق اغرق اغرق. ولا عاش حلاوه يا ولا عاش. مجنون. اللي بعده. صورنا انا عايز صور. لا اطلع قدام وتعالى تاني. يلا هنا هوبا. اللي بعده. اللي بعده فين؟ يلا يا اولاد اللي بعده. لا عدي الناحيه الثانيه. فين بلال؟ مش هستريح لما بلال يعملها. ولا صور يلا بس على سبب. 1 2 3. ده بص بيحاول يغرق بس مش عارف. يلا اللي بعده. يلا بلال. يلا يا بلال. بلال يلا يا بلال. عايزين بلال. فين بلال؟ اهو بلال اهو. بلال مش هينزل. يلا يا بلال. يا اسامه. يلا يا اسامه. 1 2 3. يا لهوي على الكرباج. انت كويس يا اسامه؟ بصولك في النقطه يا اسامه. تعالى عيدها تاني. يلا اللي بعده فين؟ يلا يا اولاد اللي بعده فين؟ يلا هنا هوبا. 1 2 3. ده ما طلعش. اني اغرق اغرق اغرق. اللي بعده. يلا انت رحت فين؟ تعالى يلا عدي. اللي بعده. عايزين يا جماعه اللي واقفين هنا معلش عدوني عدوا كده. يلا يا اسطى. يلا يا اولاد. ما بعرفش اعوم بجد. ما تعرفش تعوم روح البس لايف جاكيت تعالى. مش انا. يلا ها عدي جامد قلبك. طب وسع خد نفسك وسع. المجموعه السبيحه اللي هناك دي تعالوا يا بنات تعالوا. يلا يا بنات تعالوا. ها يا جماعه نوسع. يلا هنا هوبا. هترمي نفسك من فوق. يلا 1. لا بقول لك ايه جمد قلبك. عايز قلبك جامد. يلا اللي بعده فين؟ يلا هنا هوبا. هو بيعرف يعوم. انزل يا ولا. عدي يا ولا ما تخافش. عدي ما تقلقش. طب نوسع للي وراك. يلا تعالي عدي. يعني هو قلبه ما كملش قلبي. لا قلبك جامد ما تخافيش. يلا ها بصي ما تخافيش. انزلي دبوس واطلعي. طب انت قلبك جامد؟ لا بس مش امال. طب اقول لكم على حته اقرب. نجمد قلبنا منها شويه. اطلعوا قدام هنا. تعالوا اقول لكم. تعالوا بصوا الحته اللي ما فيهاش حديد اللي هناك دي جنبها والنط. يلا خالص. ده جميل جدا النهارده. يلا طابور معتدل مارش. في واحد ناقص. يلا هوبا.
ايه القبه؟ تعالى عدي لا تبلني. ايوه ايوه هتنط من هنا بس لازم اعدي. طب وسع انزل هناك. بص يا جماعه جنب الاستانلس وبننزل اخر حته في الاستانلس وبننزل من عندها. ماشي؟ لا دي اقرب. يلا اول واحد معانا مين؟ لا دي اقرب، دي امن شويه. يلا حلاوه يا ولا. لا اقف امسك في الاستانلس. لا ها حلوه عاش. ها جمد قلبك. 1 2 3. حلاوه يا ولا. اللي بعده البطل اللي بعده فين؟ يلا جمدي قلبك بس ما تخوفهمش سيبيها. انطلقي. 1 2 3. خدت غرفات ملوك. دبشه وقع. ها يلا اللي بعده دورك. يلا هنا هوبا. لا اتفرجي ايه؟ عدي ونطي. بصي يعني هي المصيف في دي اذا ما نطيتيش من فوق يبقى ما صيفتيش. ها بصي بتغيظك ازاي. يلا ها تعالى انت يا ولد. ايه كده؟ يلا يا اولاد. طب وانتي اللي بالبورد تعالي نطي من هنا. كان يدوت. يلا تعالي يلا هتطلعي فوق. ها اللي بالبورد الثانيه الصغيره. طب وسعي. ده هذه الصغيره تنطلق. يلا من هنا. يلا حلاوه يا ولد. شفت الكلام؟ مين تاني؟ مين تاني هيقفز من هنا؟ ناخد المجموعه اللي هناك بقى. استنى يا اولاد انا جاي لكم اهو. انا جاي اهو. اصبر يا ولد. يا واد اصبر. طبعا. يلا قلبك جامد. 1 بسرعه شوف. 2 3. انا عايز جنب عالي. لا خدت قرباك بس حلو. يلا اللي بعده منين؟ انا عارف. هتنط منين؟ من اهو. يلا تعالى عدي. يلا هنبص تعالى. يلا 1 2 3. شفت قلبك جامد وانت بعده على طول. يلا مين؟ انت. يلا يا اولاد. 1 بقول لك 2. اقف اهو ونط من لا. ها 1 2 3. حلاوه يا ولد. يا حلاوه يا ولد. تعالوا بقى نشوف بقيه الفريق بتاعنا اللي قدام راح فين. كم من منقذين معنا اليوم. عديني يا عم فكري. عاش يا ولاد. عاش يا سمك. عدوني. ها قبل ما نختم الفيديو مين عايز ينط من هنا؟ مين عايز ينط من مكانه كده؟ ها مين هينط من هنا من مكانه؟ يلا يلا نط من هنا. 1 2 3. البنت الصغيرة دي اسمك ايه؟ اطلعي يا مريم نطي من فوق. يلا يا مريم. يلا وانت وعود. تعالى هوبا. حلاوة يا ولد. يلا يا مريم. يلا نطي بسرعة من هنا. هتنطي منين؟ من هنا. ولا عايزين تنطوا من هنا؟ اي ناحيه. خليكم من هنا. يلا 1 2 3. يلا ما جاتش عندك ولا ايه؟ حلاوة يا ولد. اللي بعده فين؟ 1 2 3. حلاوة يا ولد. اللي بعده. عاش يا ولاد. عاش فريق السباحين بتوعنا النهارده. منورينا كلكم. كل سنة وانتم طيبين ودايما في مطروح متجمعين. ايوه اعمل كده اهو. عاش. منين؟ عجبتكم النطه من الناحيه دي ولا هتجمدوها وتروحوا من هناك؟ يلا من هناك. نختم بيكم الفيديو. لا هناك اعلى. قلتوا ايه؟ من هناك ولا من هنا؟ يلا من هناك. يلا خلي قلبكم جامد.
يلا يلا من هناك يلا نختم بيهم بقى اللقاء بتاع النهارده ونشوف هيعملوا ايه. اطلعوا عدوا قدام نختم اللايف. يلا بس لا لسه يلا بينا. ها يلا عدوا. ها كل مدى ما بتصعب عايزين انت من هنا ماشي من هنا يلا من هنا. ها يلا ها يلا عدي استني انت ممكن ننزلك من هناك ماشي. يلا 1 2 3 1 2 3 يا جدع 3 يا جدع سوا مع بعض يبقى يقربوا بعض. احنا الثلاثه تعال يلا يا خالد. انا بقى يا خالد يلا انا بصور اهو. الثلاثه كلنا عينين. ها 1 2 2 وربع 2 ونص 3 عملوا فيضان في قلب الميه. عدي وراهم على طول يلا عدي بسرعه يلا هلا هوب عدي ها ايه انت كويس تمام يلا من هنا بس مالك 1 بيت بسمله 2 3 يا لهوي. كرباج على طول. يلا كل سنه وانتم طيبين ودايما في مطروح متجمعين. باي باي. دينا بقى بيكون فيديو الاكشن والعوم خلص. نبدا بقى نقول لكم كل سنه طيبين. معانا بقى يوم طويل النهارده لسه في رحلات ثانيه نبدا نسجلها لكم من 11 لواحده واحده ل3 ومن 3 ل5. اشكركم جدا على المتابعه الجميله دي. اتمنى يا رب تكونوا سعداء دايما. اتفضل حضرتك. كل سنه معاكم منى. تروحوا ايه؟